دخل بوتين جنازته حاملا الحقيبة النووية، لقبوه بترامب روسيا. في حياته دعا إلى ضرب اليابان وبريطانيا والشيشان بالنووي، ومحو بولندا عن الخارطة، وإغراق دول البلطيق بالنفايات النووية. نصح صدام حسين بجمع أغراضه والهرب لروسيا قبل وقوع المحظور. وبعد وفاته ترك نبوءات أثارت الريبة في العالم أجمع. تنبأ بنتيجة حرب أوكرانيا وبانهيار الناتو وتفكك الاتحاد الأوروبي، واليوم تظهر له نبوءة جديدة باتحاد العرب والروس ضد العالم أجمع. فلاديمير غرينوفسكي، الروسي الذي دعا العالم إلى نسيان أوكرانيا وشغل بنبوءاته الدنيا بعد موته وملأ الناس. العرب والمسلمون وروسيا سيهزمون العالم. تسجيل جديد غزا مواقع التواصل والسوشيال ميديا للنائب الروسي فلاديمير غرينوفسكي، ضم تنبؤات جديدة من سلسلة التنبؤات التي يكشف عنها للعلن تباعا. وفي التسجيل ظهر تصريح للنائب اليميني أمام مجلس الدوما كان قد أدلى به عام 1999، ومن خلال الكلام كان الرجل يتحدث وكأنه ما يزال حيا اليوم ويشهد أزمة روسيا مع الغرب. لكن الحل الذي توقعه لهذه الأزمة هو ما أثار الضجة، حيث تنبأ السياسي والنائب بأن يتحالف العرب والمسلمون مع روسيا ويقفوا جميعا ضد الغرب. وقال: بإمكاننا التضامن مع العالم الإسلامي بأسره، يقطن هناك مليار من السكان في أيديهم كل النفط والغاز والأموال، فإذا اتحدنا مع العرب وإيران ستنتهي الولايات المتحدة الأمريكية، لأن كل أموال روسيا والعرب تدعم اقتصاد الغرب. لكن من هو هذا الرجل؟ قبل أن نتابع نذكركم بالاشتراك وتفعيل زر الجرس. لأب يهودي وأم روسية وفي قازقستان تحديدا عام 1946 ولد فلاديمير غرينوفسكي. منذ شبابه اعتنق أفكار القومية الروسية وكان ضد الأقليات، فدعا إلى طرد الصينيين واليابانيين من روسيا. درس الأدب وتخصص باللغة التركية في جامعة موسكو. دخل عالم السياسة وكان يصنف ضمن 3 قوى روسية بين الشيوعي غورباتشوف والإصلاحي يلتسن. ومع بداية التسعينيات كان غرينوفسكي يترشح في جميع الانتخابات الرئاسية دون استثناء. كذلك اشتهر هذا الرجل بتصريحاته ومواقفه المثيرة للجدل، والتي تسببت بحصوله على لقب ترامب روسيا، حيث كان يدعم إرسال القوات الروسية إلى جمهورية الشيشان، واقترح إلقاء قنبلة نووية على اسطنبول ردا على واقعة إسقاط قاذفة سوخوي 24 الروسية. كذلك كان دائما من الضيوف المثيرين على التلفزيون الروسي، إذ اشتهر بظهوره في مشاهد العراك واستخدام ألفاظ خارجة عن النص في المقابلات أو المناظرات معه. وعربيا كان من المقربين من الرئيس العراقي صدام حسين، وفي إحدى لقاءاته قال إنه نصحه قبل بدء الغزو الأمريكي بالانتقال إلى موسكو، لكنه لم يستجب له. وقال البرلماني وهو يشرح موقفه هذا من صدام حسين: نصحته بشكل رفاقي أن يرسل أبنائه إلى موسكو مع الأرشيف والمال، ومن ثم في المستقبل إذا لزم الأمر ليقم بالانتقال أيضا إلى موسكو، لكنه لم يفعل. كانت تلك غلطته القاتلة. في النهاية تم توقيفه واعتقاله وإعدامه. الحاضر الغائب. في 6 أبريل 2022 أعلن الكرملين وفاة غرينوفسكي بعد صراع طويل مع مضاعفات مرض كورونا، ووضع بذلك حدا لأبرز سياسي روسيا. لكن لم تنتهي حياته بانتهاء حياته، بل كان دائما الحاضر الغائب في السياسة الروسية، حيث كشف متحف التاريخ الروسي المعاصر عن كبسولة تبرع بها للمتحف عام 2016 حملت من الخارج عبارة لا تفتح قبل 20 عاما. داخل هذه الكبسولة تنبؤات للسياسي المخضرم تتضمن الكثير من التنبؤات التي تثير الجدل مع كل مرة تظهر للعلن. ولم تقتصر تنبؤاته على السياسة،
بل شملت التكنولوجيا والعلم والطب أيضا، وحتى الاقتصاد، حيث قال إن الدولار سيختفي نهائيا وستنتج أمريكا عملة جديدة خاصة بها. ومع تحقق عدة تنبؤات متلاحقة من البرلماني الراحل، تبقى النبوءة الأخيرة حاليا الشغل الشاغل للصحفيين والسياسيين، حيث تطرح الغالبية سؤالا في انتظار الإجابة: هل سيكون غرينوفسكي محقا هذه المرة، والعرب سينقذون روسيا وينصرونها على العالم؟ سؤال ستجيبنا عنه الأيام القادمة.